على بالكم باللي الناس bizarre. شفتوا في الفيديو تاع اللي حطيته تاع السلسلة اللي صبتها في الطريق، شحال من واحد بعث لي privé في ميسكو، ما طولي 50 واحد بعث لي message في privé، والله ماني نكذب. كل واحد فيهم يقول لي السلسلة تاعي روح انت وحلها يا هيثم. ال problème que السلسلة تاع نحاس مش même pas تاع فضة، كل واحد طامع. l'essentiel l'équipe، نوريكم واش شريت. هذا خويا بعثني قال لي روح شريهم للدار. شريت قرعه ياكو يزيد وحده اكتيفيا لي هو، وزوج حبات فرماج. هذه حبه فرماج، زوج حبات فرماج، زوج حبات فرماج ليه، والحلوى تاع القهوه. انا نموت على الحلوى تاع القهوه. l'essentiel l'équipe، اليوم راح نبارطاجي معكم طريقه حفظي لسورة البقره، وان شاء الله ننفع بها ناس بزاف. OK، دوك كي نكمل هذا الفيديو، الفيديو اللي جاي مور هذا راح نعطيكم طريقة حفظي لسورة البقرة. أولا سورة البقرة كما نعرفوها في خمسة أحزاب، يعني مش سهل تحفظها، هي أطول سورة في القرآن الكريم. باش نكونوا صريحين، هي سهلة الحفظ ولكنها طويلة بزاف. هي سهلة الحفظ، باش تحفظها سهلة، بصح طويلة بزاف. دوك نبارطاجي معكم.